Azul fellawen, axir fellawen akken ma tellam. L'association agi, c'est une association Espace Promotion de l'investissement. C'est une association à caractère économique. Donc, on fait des activités à l'échelle wilaya, dans toutes les daïras, dans toutes les communes. Et nous avons un programme d'abord, c'est-à-dire pour faire la caravane de sensibilisation, pour sensibiliser les artisans pour travailler en coordination. Et dagi sawalna أصحاب l'APC باش on va travailler en collaboration avec eux. On a fait l'événement à partir du 24 jusqu'au 27. Donc les activités llan, la robe kabyle, la poterie, la bijouterie, le miel, le savon, beaucoup de la vannerie et même en dehors de wilaya, usan-d si Djelfa, usan-d si Tlemcen, usan-d si Boumerdès, usan-d si Sétif. Donc le travail, on essaye de le, c'est-à-dire le pérenniser. C'est la deuxième édition de l'artisanat et de l'agriculture. Donc on a fait la thématique avec les professeurs d'université, avec la banque, il y a la BAD, M. Ouadah, l'université, il y a M. Doufen, il y a M. Guidash, il y a Kaben, il y a M. Madouche, c'est des personnes qui ont fait la thématique. Donc, il y a une formation professionnelle de son qui est aussi. Il y a la chambre du tourisme et l'artisanat, la direction de l'artisanat. Il y a aussi il y a l'ANGEM, il y a l'ANSEJ. C'est des partenaires نخدم يسن عندنا نروح نسوى نصوح. Azul fellawen, merḥba yiswen d'abord rreḥba tis snat lḥirfa tiqburin akked tfellaḥt. Donc nekkini d Mass Mensous Muḥend Rabaḥ, d aselway n tɣiwant la commune d'Irjen. Donc tafaska-agi d tis snat, c'est la deuxième édition. Ma akken teẓram la première édition nxedem-itt aseggas iɛeddan, tusa-d akk di yennayer, toujours avec sous le patronage de l'API, l'association EPI, Espace Promotion Investissement, nxedem-itt. Donc aseggas-agi yessaɛd ala lḥal ad nexdem di yennayer xaṭer tudrin, les établissements scolaires, même leǧwameɛ, xedmen akk qedcen akk li ass n yennayer. Donc nekk akken yettili ara sexleḍ negri-tt arma d maǧu, aqlaɣ deg-s. Donc tekkumaṣi ass n 24 gaggur-agi n juin, ass ṭṭef rebɛa wussan, donc tfuk azekka incallah. Donc am akken twalam tekkat deg-s rebɛa lwilaya. Donc tella la wilaya Tizi Uzzu, Sétif, Annaba akked Tlemcen. On a reçu aussi une délégation, les représentants la Tunisie, akked c'est la Russie. Donc ma huwa yak jdid yellan aseggas-agi, c'est que l'édition-agi-nneɣ, tafaska-agi-nneɣ, tef une dimension nationale et on peut dire même internationale, puisque ma kad-nniɣ ttkan ṣḥab n Tunes akked ṣḥab la Russie. Donc quand même il y a une avancée par rapport à l'année passée و dayen yelhan. Donc nesɛa waḥed 60 artisans, l'un des artisans qui sont affiliés directement à l'IPI, Espace Promotion Investissement, n Mass Rachid Garpas, yettcekkir aṭas aṭas, xaṭer amilindi am useggas-agi am netta am terbaɛt-is, yani llan yid-neɣ, llan des artisans daɣenni dagi tɣiwant n Irjen, akked wagad-agi i d-yenna wass n Sibara. Donc yakk les métiers sont représentés, ama d ɛnan l'agriculture, d tafellaḥt, d l'élevage, ama d ɛnan d abernus, neɣ d broderie, neɣ d afexxar, neɣ d iḥeṭṭusen, neɣ yakk s kra win yesɛan akk un don, yewwi-t-id ad yettexposi ass-agi dagi yid-neɣ. Nesɛa daɣen en parallèle une série de conférences, toujours avec les mêmes organisateurs. Dagi neɛreḍ-d le directeur de banque akked ccix l'université, d ayen icudden yeqqen directement yani ɣer salon-agi de l'artisanat, xaṭer ass-agi ayen iweɛren, c'est que aṭas les artisans i yellan, mais malheureusement. Avec le temps ثورا, avec les moyens modernes كل يوم سنين راه هات بالك ام كاخ la bonne qualité, ام كرا commercialiser, ام كا قربنا تساوي la banque داون des prêts نغ نتاون des orientations اكني, soit هذا améliorer la qualité ال produit نغ تسمور نخدم l'extension à travers des crédits, des microcrédits. Donc نكوني واش تاكي نخمم مليح فاش تاكي نبغى كي دينا les directeurs les banques وكذا الشيخ l'université, surtout الشيخ l'université فهم لازم مليح مليح اشو قلقنا كل ثورا تخدم, خاطر ثورا ما كانت ولا دونيت ماشي وحدنا كان الا donc الا قندوك دلوا. فلاون ازول فلاون la foire اكي ثان بوتامت ذاكي تلا par exemple تاكي montagne ذ تلا تاكي la toute fleur, تلا ثينا نشينا, تلا السدرة الصحراء وكل ال miel blanc وكل لا ال pollen ثاقي نتمر نكو ياكير petit rucher تلا الحانوت فلايه كسا مازي هذا ال matériel les grilles d'entrée كي les modèles كاكي نكوني تيخدم هاك لا نسال ويكي lève-cadre تزيزو الى l'enfumoir, les gants هكا كذا aussi dans. أكيد ست على سكر 6 زيزو سيجي 6 زيزو تيجا كي إذا pollen سي تكست ال pollen. Je représente le secteur de la formation et de l'enseignement professionnel de la wilaya Tizi Ouzou. En particulier, je suis du CPA de Tizi Rached. Donc, c'est le salon de l'artisanat et de l'agriculture. Bon, pour les offres, le secteur de la formation, c'est deux sessions dans l'année. C'est la session de septembre et la session de février. Donc, la session de septembre, c'est une occasion, le salon ياڨي, c'est pour informer les jeunes. Donc نروح دار ذاكي باش نذكر الكوا sensibiliser غتخدم باش les jeunes يدي يحبس نسي l'école, دي يحبس نسي l'école هذه زار بلي الا وين دار يروح, ça veut pas dire بلي يحبس سي l'école سي كيف دونيت فلي ان. Donc الى ال secteur de la formation professionnelle دي يروح نسال choix la toutes les spécialités اين نسال نكون يدير CFPA تجاره زمرا s'orienter اروان دا يبغى la spécialité الحرفانيه. نكون دي سي راشد. Donc pour la session de septembre 2023, donc les débuts des inscriptions, c'est à l'échelle nationale à partir du 15 juillet au 30 septembre. Donc les bureaux d'accueil فتحن juillet août نخدم. Donc كل des CFPA تيزي راشد نسال la topographie. Alors, au niveau d'accès, باش كشم c'est deuxième année, c'est la durée de formation, c'est 24 mois, le diplôme délivré, c'est BTS. Donc la topographie, كما وليك الدنيا, c'est ça change pas. ثاقي انو l'avantage يساو قشيش ما يخدميتش ما يكفو la durée 24 mois يزمر لي يكبل technicien دياوي un BTS en géomètre topographe. نسا magasinier, niveau d'accès داني à la spécialité, c'est quatrième année, la durée de formation, c'est 12 mois, diplôme délivré, c'est CAP, certificat d'aptitude professionnelle. Magasinier كذا يسا l'avantage وقشيش. Donc ما يكفو 12 mois, ce qu'on appelle formation passerelle, يزمر لي يكمل diplôme magasinier pour avoir un BT en gestion des stocks نغ en achat et approvisionnement. ما ريسو داني le diplôme technicien en achat et approvisionnement, يزمر لي يكمل diplôme ني داني BTS en gestion des stocks et approvisionnement. نسا la spécialité aussi dans l'électricité bâtiment. Niveau d'accès quatrième année, la durée 12 mois, toujours le diplôme délivré, certificat d'aptitude professionnelle. نسا la couture, نسا نتاقي installation sanitaire et gaz, et وقاد يسان déjà un CFPS. خاطر la spécialité installation sanitaire gaz قد تصور quatrième année باش تخدم. Donc نكون نتطافين fin de cycle primaire تديليفري un CFPS, ثورا ال CFPS هاكي سوا ساريك شما يكمل installation sanitaire gaz. نسا ثاقي داني la spécialité كي دان تلا خدمت ورا شقارون création de site web, ثاقي نديليفري un certificat de qualification professionnelle, durée, c'est 6 mois. أما وليك دنيغ le début des inscriptions, c'est à partir du 15 juillet au 30 septembre. La rentrée officielle, c'est le 8 octobre 2023. Voilà, نسا داغني un autre mode de formation par apprentissage وين على حساب ال niveau ينس انسيو انا ذا يخدم. La spécialité, c'est des formations par apprentissage. Voilà. Donc, voilà. سوا غادي نغ سوا زدنا في نكوني l'essentiel اني يروح يديني شو يبغى غادي يخدم نكوني on l'oriente chez un privé chez voilà. Donc الا كلش على حساب niveau ناس، على حساب شو يبغى. Donc ثورة les jeunes كي الوقت كي يسين عند الحرفه، مو يسال الحرفة سما السا يموت وقشيش un diplôme utile. أزول فلاون، أنا كيقري غيوان تكيرجنت مازيرت، يعني خدمة نعادني خدمة كل les plantes، الحاجة bio تيملالين يوزاضي وتيل كنارون ممليكا يثبيرن نخدمو كل حاجة كيك بخام تموت الحاجة bio، les plantes انا تسوالي ميركو même زرع الزرع تموت الحوايج لا قارين كتر كي القوت كل les plantes لا تتجور لا les plantes سي غير باش déplacer غا كان شي طاح السلسل même القلوم خصيت كلش حاجة تموت. آخر فلاون سلامانون كاين c'est monsieur Gerbas Lamara. Je suis de la commune de Ergin, la daïra de l'Arbana Thérathen. Je suis un éleveur. Démarreur sur la خدمة sur la Guinée les années 80 99 2000 à peu près démarreur sur la Guinée. اسمي بدي كان كاسوك الاخو قبل كان خدمة على ال stage ومن بعد خدمة على ال stage لي بوخالفة وروح خدمني un كوينات ديالنا خدمة un concours عندنا en troisième place. نلادي ثلاثة يتنغين نلادينا démarré 10 les femelles, أكثر c'est une affaire de 60 femelles, c'est un clapier, la batterie, tous les moyens qu'il faut. خدم غير في la coopérative كي كيرجن كابتو نتصدعني كيف كيف تعاونية نسميدو غير ال matériel على الغورس و même temps ترى داني la vente على الغورس داني كيف كيف خدمنا l'abattoir داكي ديال الواد عيسي نزنزو ياسن ال produit نتاخد l'aliment غورسون تخدم انا غيني لاقن نكون داني كيف كيف نخدمك la coopérative كي كيرجن. الكيلو ولا c'est الكيلو تخدم 44 mille kilos. شو كان شطح les difficultés par rapport à l'aliment il est très trop cher بزاف ثرنو شرما يدينا سكواس روايض ونحيا la vente très bien الحوت très bien اي نزن كذا la coopérative كي كيرجن y a pas de problème. تزوارة دينا سلامانون مرحبا يسور كوني يمكن سي حميد لاليك تغون تكيرجن لا دار الأربعة ثلاثة كنا هذا كنا شاد سيسم la coopérative la ولاية تيزي وزو شاد نبد يدنا le miel par exemple، نبد le miel، نبد يعني l'apiculture en général، نبد صندوق، نبد يعني إلا قنا الزيزوا أما الماكلة أما نبد سمس نبد يعني ندان نبد يعني كيسقرن يعني ال bovin ال matériel كله. كنا تيرد نهضر في هذا هذيك في العمارة درنا فلاس la coopérative رسما نفتح un abattoir cunicules ملي كيقال العمارة تاع la coopérative أو ثلث صح نتا parce que العمارة par exemple c'est un adhérent il y a plusieurs ما تعرفش نتا أنا ندير la filière خدم إذن عاوثول كنا نتا فلاس نتا bien sûr. Justement, je profite l'occasion مع n'appelle les éleveurs تاع cunicules اللي خدمنا وثول الداسن ماشي داغفل نقلا نتاع فلاس 44 mille الكيلو اين لان ما بونتد ماشي داغفل هذا ناد خدمن نسوت bien sûr d'autres filières نظام par exemple مثلا سؤال apicole ovin bovin caprin كون centre de lait aussi داغون ونسان خدمنا la vache laitière ونسان افكي هادي سنسان centre de lait aussi ماشي داغفل voilà. أقلا كيرجن ال siège ناتا نكسر دي la CAP c'est تفر la commune d'Erjen bien sûr. الزول فلاون عسلامة نون مدرس مداكي إرجن تمازيرت أقلا la deuxième édition l'agriculture عرضنا لنا على ال maire الإرجن كود l'association كارباس et puis je suis Nadia Aklin بوزكان تيزي وزو عسلامة نون bienvenue ان شاء الله نسعدو السن العالي نسلم ان شاء الله la culture les artisans. اد خدمن plus que mieux اي اد سعون الحق ذي كلش ان شاء الله. اي داغن تلايوث l'événement ان شاء الله bienvenue ار تيكزيرت اي بوزكن bien sûr. Merci. أزول فلاون كيني قالدات صبرينا سي المعتقة تداتنا الزعيم خدمة في خراكي قليل نسيغ دساكي إرجن عرضني درداكيني قلنا غنسعدا يوسن يعني لهان صافا يعجبني الحال وين يبغى نديا ساعة سلامين. نسميو سبكي زينة زوجة ستحك اللي بلا يدي اسمي بدي على الخدمة بدي تمقول غيشتما وكذا يما تحفظ غارصت اسمي تفدوني بديغت وحدي بديغت الصادة كاع نكذ ولتما كمل الصادة نتسق خاميس نكذ خامي نزاد كلي وتزاد يمانيس تورا لي متحملة تبعت كي خاطر زمير غير تخدمت. يعطيكم الصحة في العرض يقدر عرضان يمكن يشوي هنا ارتيزان ندقي انا في حدي خدمة ديال لا ميزون دارتيزانا خدمة لا بربر خدمة غير في الساتان باسكو الساتان اون بو كالكولي لي فيل دو تيسو صافي نتبلاسي ياسي الساتان كيس نبلاسي ان غرياج في الكرياج كي نحسب نخدم لي كالكول لي فيل كي نبلاسي ان موتيف مي كيفا ان موتيف نفيلو شي كل كتانا كي نشوف لا نكس يون هكا كيكسان ديفانو موتيف فوالا ديفانو موتيف ومن بعد تزديك تكسر هكاكا اون فا لو فيلوشي اد يفغ ذا موتيف سور لو ساتان. حرزي ذهبية بوسماحة خامي لي دبا لسه دوز كان دبا دبا الكوميرسا خدمة كدوفان رزق هذه مازيرت سيسو حزيزي وزت دار عزيزي وزو غالا تيزان كومبلي وكان كيكسني خدمة الأربعة خدمة بارتو توا غدا الوقت وليا قيمة غير خربوا هذا الوقت يسن ولا قيمة يعني اتفقتن ما كان. الزول في الأول عسلامة نون نكيني ضيوف نتمطوس يخدم الحوايج تراديسيونيل الحوايج تمورث وكذا كل زيكني القبايل خدمة ذوك خاميو إيمانيو نكيني نداكي غيرجن تدارت نتحك اسمي مولا باهية مدام جديد خدمة شغل كي اللي خدمة كان إيماني ويوراوي وخاميو ومن بعد سميت ثمطوط ساولنا غد نخدم ليكسبوزيسيون ياكي اقلا نفقد عاد نساسد ولينا شو نخدم نسكن ثموسنينا خدمة غاين يعني غرومو في اللوط خدمة غروم الطمزين خدمة غروم فو الحوال الحشاوشه كل تبحرثينو سوار كيرذن خدمة سكسو في اللوط خدمة ثافر كوكاس سكسو كيرذن سكسو الطمزين خدمة سكسو يجي نورمال نسميد خدمة في الفول يخدم سوار الطمزين عثان ساين يعني انا كل وكي ذاور النو في اللوط وكي دير ذن يسوجد عن كيني بخام دين دين تكسدي الخلالنا بزغارنا غي مولانيو وكي ذاور الطمزين وكي ذا شليم يلها غي صحة غير هيك يعني انا الصحة بناثم وكي ذا شباط الطمزين انا وكي لي كاطو سخلطختي خاص التوره سخلطختي داك شوية طوحت ولا ذيكي ستنكم مدن ثورة وكي السفنج السميد عثان وكي بقلاوه نكوني نقرص بقلاوه غيس نقار يخدم السميد يخدم عثاه البقلاوه نغ الاربعة ثلاثن وكي المسمن وكي ذا حدور نستيث ذي العيد طمقرات نستيث نخدم التركوشت إذ نخدم ستملالين لو كذ وكسوم وكي سويس نفطر هذا كي عندي لي كاطو يجي كتوره خدمة هذا غني المقروض كيني اثان زي كل يوم كيس وكي وين نطبع عني مزيكني نشير الريخ ثيد وكي ثوري ثيدنا الحوايج التوره وكي راني لا زيك سنقاش ستمر المعجون إذ نخدم يلحو ستمدن ماذ وكي نطبع فوالا وكي داين يعني انا كل الحوايج النهار كون زيكني يدنارا نكوني نوفاتني دا العوايز كي نوفاتني دا الجدود النار نوفاتني دا الوالدين النار. نكوني ان شاء الله نكمليثن ان شاء الله عرز ذاك كاكيني وكذا كي كي ديكرني مشطاحه كي مشطاحه ان شاء الله تروحونا راه خاطر ذين يعنان la santé ذين يعنان الصحة بوناثم يلها وفانتي دوكيك الهان وساينا وين يسعى الهليك نسكوار وين يسعى الهليك يعني نكرشيو كلو فان ذيني لهنا طعمو في اللوط طعم طمزين يلها يسدي جيري ان شاء الله تروحونا راه تكمل نينكورايا كينيا voilà يعطيكم الصحة voilà. عماد جاي من بومرداس، حرفي في صناعة الصابون الطبيعي واستخلاص الزيوت النباتية. كما تشوفوا هنا عندنا زيت الضرو، وهنايا عندنا les crèmes تاع كريم مرطب للبشره، هذا صابون تاع العسل، صابون تاع القطران مليح للاكزيما والحكه، وهذا صابون تاع الكبريت مليح للفطريات، هذا صابون تاع حليب الماعز مليح للبشره اللي تكون جافة يرطب البشرة. عندنا صابون تاع الشب مليح للبشره اللي تكون دهنية ولا تكون فيها الحب ينشف la peau مليح. وعندنا صابون تاع النيله الزرقاء اللي هو مليح بزاف les taches، ينحي البقع السوداء ويحمي من اشعه الشمس. عندنا هنايا ماء الورد مستخلص من ماء الورد طبيعي. عندنا هنايا هذه كريم، عندنا هذه كريم تاع déodorant، عندنا كريم لتشقق الاقدام. عندنا هنايا هذو الزيوت الطبيعية كيما هذه زيت تاع اكليل الجبل مليحة لتساقط الشعر، عندنا زيت تاع اللوز مليحة لتطويل الشعر، وعندنا زيت تاع الحبة السوداء مليحة للمشاكل الهضميه، وعندنا زيت الخروع مليحة للشعر، وعندنا زيت تاع الزقذوف. هذه الزيت ماشي معروفة بزاف، والزيت هذه مليحة بزاف للمفاصل والم الظهر. وعندنا الزيت هذه تاع تطويل الشعر، هذه للتساقط وتحميم ملي تشوفوا. هذا عندنا هنا النموذج المصغر تاع القطاره اللي تستخلص بها الزيوت. هنايا الالية تاع العمل تاعها، نحطو من تحت الماء ومن بعد نحطو النبتة اللي انا حابين نستخلصوا منها الزيت هذه، نحطو الماء مع النبتة اللي انا حابين نستخلصوها، ومن بعد تحطها فوق النار تبدا تغلي مليح، ومن بعد كي la vapeur تاعها تدي كامل المواد الفعالة اللي كاينه في النبتة هذه، ومن بعد من الفوق نحطو la glace يعقب فيه مكثف على داخل الماء هذا كيعاود يولي سائل ويبدا يقطر من هذه الجهة، الماء يهبط من تحت يولي hydrolat، والزيت تطلع للفوق نحوها ونحطوها الزيت هذيك. نسلمو ميدوسام غورنا مرحبا يسون نقدر نخمس l'exposition ناض صحاب ارجن وكذا وكي السخابات وكي تيجلاكين وكي السخابات وكي تيجلاكين كلي وكي السخابات كي تازولت تقرحات كي تازولت تمسست كي تازولت بلوت خدمت يوت غورنا في هذوك الجوهر طموضت كي تعسن طابله كي خدمة كي exposition ما داك اللي تيكا la robe خدميت يوت ناس عدو زكان تاع ليلى سمي ماني سكنزي بوتيك نخدم un peu de tout غورس la robe kabyle de maison un peu de tout les draps un peu de tout ياك نخدم غورس. كاين جمال مستودان واحد سكتبو ودو يدوز كان ديواضيين واحد en tant qu'écrivain donc pour les livres en tout j'ai réalisé 5 livres pour 4 livres aujourd'hui. Donc le premier c'est une gerbe d'avis. Il faudra dans 2017 une gerbe d'avis tome 1. Après l'année suivante, dans notre santé mentale, la voix des pleurs, la voix des pleurs. Après une année par la suite, un troisième, c'est une gerbe d'avis mais tome 2, qui parle de la nature, du social et un peu de politique. Et à la fin, il y a un hommage. Et le dernier, il y a 2 ans de ça, il s'appelle Les Brises de la franchise, réalisé en 2021. Il parle du social, de la religion et un peu de politique. Et maintenant, je prépare d'autres œuvres pour l'année prochaine, Inch'Allah, 2 ou 3 ouvrages littéraires. Donc c'est la poésie, mais avec un nouveau style. Espérons bien que حاجة يعجبنا إلى غاشين وكذا يقارن وكذا s'intéresser à la littérature de manière générale. الزول السلام نون مرحبا يسون داكي غارنا لافانا ثلاثن. الساقي نخدم l'exposition داكي غارسن. نكيني نتبريزونتي غيماني وسي حنوش امل، خدمة fabrication des bijoux kabyles، ساع l'atelier ايتامدا وساع la boutique تيزي وزو. Bon, les bijoux ياكي تسياد نريكتيفي les bijoux anciens ونسنو الفويد الحاجة راح حسب الجدودنا، حسب تجديتنا. Bon, ساكن بود شوية المرجان، les colliers المرجان، نبويد les bracelets، les colliers، نبويد شوية les pièces anciennes، شوية les colliers العساقي ثوريه نخدم، mais ال modèle ancien تسيه نديريكتيفي ثورة ندنار ثورة ال marché. كل خير إلا مرحبا يسون عسلامة. الكينيا اسمه دوك محمد كليا، je suis un écrivain، خدمة تميزت نتقبايليت، خدمة اوريغ ماشي تمازيغت، اوريغ تقبايليت كنا نكوني يوريغ، خدمة غيسفرا، خدمة تي كتابين سيسفرا تيموشوها تيقصيضين يسفرا اينو، خدمة غير كليا اين يخدم غير كليا ذاكي الهضرة تميزت غير كليا ما بغا ما ندوا يونس فرو دواء يونس فرو بغات عمر النفس لوك تمطوط مباباش ناس عمر النفس دوار ومسفهمنا راه قخام كلس دي من غير تلعباس تكبان كا وش تزمير راه يغلفس ديك تيحرشي إفافاس ومي تحكى إفافاس يموت حكى كلس تيمنا دار في فرزاك يتمغلي مرد كردا زكا نفسي الحارة مولا شاغي بصير انا ودار يونس فرو النظام يلهاو يتدون سلقيس يسلفي ودميس يسات يروك زالاين يتخمم يتفاميلتي سلوك تسدرتيس ور يلي ويس يزمرن يسعى القيمة خامس حمل نتوراوس اذن تسايد الشوارع. C'est les éditions Anaïs Livre, représentant commercial l'édition Amal. Donc il y a deux éditions, édition Amal et Anaïs Livre. كنا نخدم spécial, beaucoup plus spécial enfant. Voilà, نبويزن un peu de tout، نسدر كاع في مازير، نبويزن شوية pour enfants، شوية littérature، شوية la culture générale. هكذا كيما مثلا الشيخ محمد داكلي، un grand monsieur الله يبارك، grand écrivain، يسوفو غدا غورنا يالاس، ويعطيكم الصحة pour l'invitation.